أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. شين هيا شين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شين هيا شين. شاباش. شين ها شين شين ها شी हाँ जोर से इसकी आवाज फैल जाए। शी